يلا افدوا الكلبة يلا. السلام عليكم. جيت نصايب معكم واحد اكله زوينة. عندي بطاطا، شيفلور، بصله، هما غندير معكم في الفران. خليكم معايا وانا نجمع لهم التوابل ونولي معكم. احنا درنا العطريه ديالنا، درنا تحميره، درنا البزار، درنا خرقوم، درنا الربيع، درنا كمون والملحه التوابل كاملة هنا، الزعتر او الدجاج ديالنا، نفس التوابل اللي درنا في الخضرة درناها في الزعتر. خليكم معايا. هانتوما احنا درناها دابا في اللاطه، غندخلوها للفران ومني غتخرج غنوريكم الشكل النهائي ديالها. تجي زوينة واعرة فنه بنينه، كلشي الخضر واعرين. هاد الوصفة ديالنا هي وجدت الخضرة ديالنا، شوفوها كيفاش جات زوينة، كتحمق، مقرمله ومحمره. بارطاجيو هذا الفيديو لاكبر عدد باش كلشي يستافد، وراه هادشي واعر وبالصحه والراحة.